راهم يزيدوا يدخلوا ان شاء الله. هذه السمانه راني نحط في la page، راهم يدخلوا les modèles. سلام حبيباتي، مساء الخير عليكم كامل وصحة غداكم. شوية طولت عليكم، بارطاجيو شوية ال live يطلع. حطيها مع الفاغ. هيا البنات طلعوا، بارطاجيو شوية. واللي ما لحقتش بال live كالعادة راني نخليه في la page. السلام، جبتي gilet تاع 3 pièces. شوفي الموديل الاول تاع شانيل مازال ما دخلش، بصح كاين موديل خلاف راهو يدخل ان شاء الله، بصح كي يدخل نحط لكم في la page. البنات شوفوا هذه la robe موديل جديد متوفرة غير في اللون الاخضر. شوفوا موديل هايل. عليكم السلام. راهي معي شكلها مازال في زو تاع la gaine اللي دات سلفتي اللي كان خبي لي واحد. ام ياسر دوكا نخلص وبعثي لي نشوف واش من taille نخبي لك. même هذه السمانه ان شاء الله ويزيد يدخل. كاش مسابقة ما كانش، خطره اخرى ان شاء الله. البنات هذه la robe راهي تلبس من 38 حتى ل 46، فيها les tailles من 38 حتى ل 46. نبدا لكم ب les sabots ب les sacs. دخلوا معنا les sacs les pochettes موديلات جدد. كاين البنات شوفوا هذه جاية بال fourrure noir، موديل جديد هايلة. كاين ثاني هذا الموديل جاي في البيج، ثاني موديل جديد كي عاد الشتا مع les manteaux مع الجلابه. جبت لكم هذو les pochettes تاع ال fourrure. ندى كاين ثاني هذه في ال beige clair. كاين البنات في ال blanc. كاين ثاني هذا ال sac عاود دخل، كان كاين خلاص عاود جبتو. ساينه البنات اللي عجبتها حاجة دير capture تبعت لي. كاين هذا في ال bleu. كاين ثاني البنات هذا جاي في léopard blanc في ال marron، ثاني موديل هايل. كاين ثاني هذا ال modèle noir في ال blanc. البنات ماذا بكم تبارطاجيو شوية ال live. كاين هذا الموديل زيدي. دخل ثاني هذا الموديل في البيج. كاين هذا الموديل. كاين البنات ثاني هذا الموديل في léopard جاي fourrure. شوفوا شوفوا هايل، ومعاهم البنات اللي تحب تعلقها ولا راهم معاهم تاعهم السبت تاعهم. كاين ثاني هذه ال noir، شوفوا روعه، شوفوا كيفاه جاية، يعني موديلات uniques هايلين متوفرين بكمية قليله، يعني اللي intéressée ماذا بها تجي تتفضل. كاين البنات شوفوا هذا جاي كبير كيما ال pochette الصغيرة وهو كبير ثاني روعه هايل. البنات رانا تحت لوتيل تاع زيدان، تحت clinique المنصف، en face تاجنان sport، en face الكايطه اللي يبيع التاي. شوفوا كاين ثاني هذا الموديل، هذا متوفر ثاني حبه واحدة، يعني راهم موديلات uniques. شوفوا هايلين. كاين ثاني هذا الموديل les manteaux، دوك نوري لكم اختي، بديت لكم دوك ب les sacs من بعد les sabots ونروح لكم بشوية. كاين البنات ثاني ها هو متوفر في اللون الاسود. اللي عجبتها حاجة دير capture. هذا الموديل دخل جديد، حطيته لكم صباح. كاين ثاني هذا في الكوتشي، كاين باربي، كاين ثاني البنات هذا الموديل ثاني جديد، موديل هايل. كاين ثاني هذا بزاف اللي وصاوني عليه. المهم البنات ها هم ندير لكم دوره خفيفة عليهم، واللي عجبتها حاجة رانا في ولاية سطيف. كاين البنات ثاني هذه جاية شغل كعبه بصح شوي صغيرة. سعيد. ماذا بكم تبارطاجيو شوية ال live. كاين البنات ثاني هذا الموديل دخل جديد. كاين ثاني هذا الشال، هذه المرة جبتو في ال blanc، مالفا نجيبو في ال noir، هذه المرة جبتو لكم في ال blanc. وكاينه حبه في ال noir، يعني كاينه حبه في ال blanc حبه في ال noir. الكمية راهي جد قليله parce que البنات راه ما كانش الشحن، الشحن راهو حابس، لا طيارة لا بابور، الشحن راهو ما كانش. هذا راهو طويل البنات، شوفوا يعني رانا مديرينو على زوج. صاي ندخل. كاينه ثاني هذه ال pochette، شوفوا كيفاه جاية، راهم معاهم les ceintures تاعهم les pochettes. عليكم السلام. كاين ثاني هذا الموديل دخل جديد، كاينه ثاني هذه، كاين البنات الخمارات راهو عاود دخل هذا تاع Louis Vuitton، بزاف اللي وصاوني عليه، فيه زوج انواع. ودخل ثاني البيج جاي شوي في ال marron. كاين ثاني هذا الموديل، كاين هذا جاي في ال coton، كاين هذا في الجوتشي، كاين هذا ثاني في الجوتشي، وكاين هذا في الشانيل. كاين البنات ثاني الشال هذا في ال noir ومتوفر في اللون الابيض. كاينين الخمارات تاع القطيفه هاهم. كاين ثاني هذا موديل جديد، شوفوا البنات كيفاه جاي، موديل هايل جاي في قطيفة الهواء. هيا ندى. اختي وليت لكم الربه هذه اللي ما لحقوش على الاول يشوفوها قبل ما نبدا نوري لكم. كاين البنات هذا الكاراكو دخل قبل في اللون البوردو ودكا راهو زاد دخل في ال noir. هذا موديل روعه هايل هايل، وبزاف اللي يحوسوا عليه في ال noir راني جبته في ال noir. هذا راهو يلبس من 40 حتى 48. موديل هايل. روحي نتا زيدي. كاين البنات ثاني هذه السواغي ثاني هايلة، هذه راهي فيها les tailles حتى ل50، من 42 حتى ل50 ما شاء الله، خصوصا الخمارات ام يعقوب هايل. هذو البنات فيها من 42 حتى ل50. بعد ان شاء الله نحطها لكم البوسه وشوفوها parce que هكذا ما تبان لكمش. اللي ما لحقتش بال live على الاول راني نخليه في la page تعاود تتفرج وتشوف، وماذا بكم تبارطاجيو شوية. ساينه كاين البنات ثاني هذه السواغي دخلت جديدة، هذه راهي تلبس من 38 حتى ل 46، من 38 حتى ل 46 تلبس. ثاني روعه في لبستها، نحطها لكم ثاني تشوفوها. ساينه البنات اللي عجبتها حاجة دير capture تبعث لي répondez عليها. شوفوا كاين هذا الموديل ثاني top top، جاي في ال bleu، هذا متوفر غير في اللون الازرق. ثاني موديل جديد دخل اليوم معنا جديد. هذا ثاني لبس من 38 حتى ل 46. نحط لكم ثاني ملبوس وتشوفوه. البنات شوي partage ساينة. كاين ثاني هذا الموديل، شوفوا تحفة standard، يعني يلبس les tailles كامل، يعني يلبس من 40 حتى ل 60، يعني يلبس modèle top même في لبستو هايل. فيه اللون الاخضر، هذا راهو جاي في ال vert. زيدي ال noir تاعو نوري لكم الاسود تاعو. هاو البنات في ال noir ثاني موديل هايل البنات. هذا راهو standard يلبس les tailles كامل، يعني من 40 حتى ل 60 même هايل في لبستو. نحط لكم ثاني تشوفوه ساينات. كاين ثاني هذا الموديل، هذا باقي فيه les tailles 42 و 46، 42 و 46 ثاني ربعة. زيدي نتا. كاين ثاني البنات هذا الموديل خلاص وعاودنا جبناه. هذه كورتي ما لقيتهاش، بصح ان شاء الله قالوا لي هذه السمانه normalement يطلقوا l'arrivage تاعها، اذا طلقوا راني نجيب، عندي la commande عليها. en cas لا جبتها راني نحط la photo تاعها في la page ان شاء الله. مرحبا بيك، سلامه. كاين البنات هذا الموديل خلاص وعاودنا جبناه، جاي حجاب manteau classe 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 بالبزاف. هذا راهو فيه les tailles 38 40 42 44 حتى ل 46 huit يلبس، يعني اللي عجبها ماذا بها تجي تقيس من الاحسن. موديل هايل في لبستو روعه اناقة. تعيشي ريما قولي لنا السعر باه نعمر ال sac ونجي، والله قشك يهبل. حبيبتي اي حاجة تعجبك ديري لي capture ابعثي لي كالعادة نجاوبكم، اللي ما جاوبتاش تعاود ت insister تعاود تبعث، parce que راني نجاوب بصح les messages بزاف. صافي اللي ما جاوبتاش تعاود تبعث ان شاء الله نجاوبها. كاين البنات هذا الحجاب جبتو قبل وخلاص وعندي عليه la commande بزاف اللي وصاوني عليه، راهو عاود دخل. هذا فيه les tailles لبس 44 46 48 50، من 44 حتى ل 50. ثاني موديل انيق جدا، شوفوا كيفاه جاي حطه. قلنا فيه les tailles من 44 حتى ل 50. اللي وصاوني عليه ماذا بكم تجيو ساينة. والبنات اللي عجبتها حاجة ماذا بكم تجيو. ريما قدمي شوي ما يبانش مليح، دوكا نقدم. كاين البنات ثاني شوفوا هذا الموديل، ها يا اخي الصورة راهي واضحة. كاين هذا بقات la taille تلبس 40 42، بقى حبه واحدة. هذا باقي la taille 40 42، باقي حبه واحدة. هذا ثاني موديل هايل. وين حانوتكم اختي؟ رانا في سطيف تحت لوتيل تاع زيدان، تحت clinique المنصف، en face الكايطه اللي بيعتي، en face تاجنات sport. يعني تسقسي على هادو زوج يوري لكم وين. شوفوا البنات هذا ثاني gilet تاع شانيل راهو دخل في ال noir، ثاني وصيتوني عليه راهو دخل في ال noir. ساينة. كاين البنات ثاني هذا ال manteau، حطيته لكم الصباح، روعة، جاي في ديور. شوفوا شوفوا الخدمة تاعو، هايل هايل. شوفوا ال tissu تاعو، هذا روعة. شوفوا كيفاه جاي، modèle classe بزاف. حطيته لكم شتو ملبوس، هايل هايل. les manteaux تاع القطيفة كاين اختي، دوك نوريلك. les doudounes تحوسي. كاين البنات هذا ثاني روعة هايل. البنات هذا جاي في l'original، شوفوا Louis Vuitton، ها هو هايل هايل، متوفر في اللون هذا جاي بيج. هذا راهو يلبس من 42 حتى ل 50 52، يلبس من 42 حتى ل 50 52. هاي كاين ثاني هذا الموديل دخل جديد، هذا فيه les tailles من 38 حتى ل 44 46 يلبس من 36، من 36 حتى ل 44 46. جايب la ceinture. ساينة. كاين ثاني هذا الموديل حطيته لكم صباح في la page، شفتوه في الفيرساشي، موديل جديد. شوفوا كيفاه جاي البنات. ساينة. كاين ثاني هذا الموديل في ديور، ثاني موديل جديد، شوفوا كيفاه جاي. عليكم السلام. هذا البنات راهو يلبس من 42 حتى ل 50 52، يعني ماذا بكم تجيو تقيسو من الاحسن. موديل لباس يلبس حتى ل 50 52. صباحنا لاباس الحمد لله. كاين البنات هذو les jaquettes ثاني دخلوا موديلات جدد، الموديلات اللي كانوا خلاصوا وجبت لكم موديلات جدد. شوفوا جاية مطرزه وفيها les perles، les perles تاعها راهم مخدومين اما même la couleur تاعها حلوة بزاف. زيدي نتا. كاين ثاني هذا الموديل في ال bleu، ساينة. كاينين ثاني هذو الموديلات، كاينه هذه vert في ال noir ثاني ربعة. ساي كاين البنات ثاني هذا الموديل في ال vert pistache ثاني دخل جديد. زيدي نهضر. البنات بارطاجيو شوية. كاين البنات هذه ثاني في ال rose، وشني شوي قصيرة اللي ماهيش حبتها طويلة، بصح راهي كاينه حبه واحدة. شوفوا الله يبارك motif ها top، même في لبستها باهيه بزاف. هذه راهي شوي قصيرة مش كيما الموديلات الاخرين. اللي عجبتها حاجة دير capture وتبعث لي سايمه. كاين البنات ثاني هذا الموديل حطيته لكم الصباح، شفتوه ملبوس. هذا كاين ثاني، شوفوا هذا هايل 4، هذا دخل جديد. موديل هايل هايل بالبزاف، ومتوفر كمية قليلة كما قلت لكم. هاي خلاص parce que الشحن راهو ما كانش. كاين البنات ثاني هذا ال gilet ثاني راهو دخل اللي وصاوني عليه، شوفوا روعه. هذا les tailles تاوعو 40 42 maximum 44. صاي كاين البنات ثاني هذه la robe léopard ثاني دخلت جديدة. هذه راهي تلبس 36 38 40 42 maximum 44، من 36 حتى ل 44. شوفوها سنا لا راكم متولهين، léopard راهو ولا tendance، يعني ما يروحش كل عام يولي. صاي ندا البنات شوي partage. كاين ثاني هذا ال body ثاني راهو grande taille، يلبس من 42 44 حتى ل 50.